عسلامة الناس الكل في فيديو متاعنا جديد. نحن توا في موناكو، parmi اغلى البلايص في l'Europe. عسيرة تشوفوا في les vidéos الكراهب والبذخ والديار والفيلات. انا توا نحن ورانا في ال port، ورانا ال port تاع موناكو اللي هو فيه les yachts والجو الكل. بهذايا ال port تاع موناكو، ممكن تشوفوا les yachts الكل. مش كبير برشا ال port، اما تشوف القيمة متاع الفليك اللي فيه و les yachts، حسيلو حدها تحكي. وناي البذخ، وناي البذخ على عجلة. الكراه هنايا غالي، العيشة هنايا غالية. هنايا موناكو بلاد وحدها. او حاسيلو بحذا ال port هذايا، انا كشت انا وصحابي، جيت انا وياهم في القهوة هذي. تعرفوا حاسيلو في القهوة ذيك تحوس، القهوة عادية كابوتشينو presque 4 euros، crêpe 7 euros هكا. سيام هبطنا حاجة عادية. السيارات. ما تفرج هذا شوية كراهب هذيك كرفون. ها الحاجة الباهية، ثم برشا toilettes publiques ونظاف جو بهذا. أنا بزلنا بحذا على ال port. هوكا بلاصات والبني والجو. هادي حتزيدو كل شوية تجي كرهبة، تجي عفسة يمين ويسار. قاش كرهبة normale هون، كلها marque. وانا توا حاسيلو مروحين راجعين باش ناخذ ال train. هاو من vue اخرى لغال، ما صورتش برشا الحقيقة هوني. حاول عموما نروح، انا توا ماشي باش ناخذ ال train. صوركم شوية في المروح. هما ذوم بسكليتات نجم تكريهم، juste télécharger l'application هذوك تستعملها هاك، حط تليفون كيما الطفلة. توا مشينا هكا ماشيين ناخذ ال train، ورانا ال port. بيت نحط لكم هكا شوية صور متاع كراهب، فصورت زيد الكازينو. نحط لكم زيد الفيديو باش يجيكم دكتور مصر شوية اما سوا. Oh my God. انا توا وصلنا ال gare de موناكو، ناخذ ال train تاعنا. قصينا ال ticket en ligne، l'application هذا باش ندخلو. انا نستنى توا في ال train يجي. هذا station يجي 7 توا و5، 0 10 دقايق. او حاسيلو او جي ال train تاعنا، نطلعو فيه. نكتب بلاصة. انا وصلنا هوني الناس، وانا هوني في ناس قاعدين نمشيو، من بعد نخرجو حاسيلو على promenade des Anglais، فيها vue طيارة باش تجي مع ال sunset. تشوفوا حاسيلو، تبعوا لاخر الفيديو. هوني قاعدين يحضروا باش يعملوا événement le 12، قاعدين قاعدين فما كرنفال، نزيدو باش يقدوا الاخرين le 12 بعد ايامات، كرنفال كبير في نيس. هوني مرة أخرى نفكركم. توا نحن في Place Masséna في نيس، وفي هذا ما عاد علينا نروحو. هاي هذه هوكا تحت من غادي. داي هنا شو دربوات حاطين، حاصيلو الكل drapeau متاع اسبانيا، فهمت؟ طايح هكاك، زعما حداية، زعما فما حكاية. والله ما نعرف، والله ما نعرف. كان تعرف حاصيلو اكتبونا في الكومنتات. شوفوا هذايا الفاز ريتو شقة من فوق، Place Charles Félix، من لوتا بلازا كارلو فيليس هذيك ولا شنو. من الفوق بالفرنسي، من اللوطة هذيك اللغة معناها القديمة متاع نيس. سيرو قالها لي توا طول صاحبي، ما نعرفهاش الحقيقة. انا فوق هاكا حتى غاديك كيف كيف. طلعتنا في الاخر. انا توا حاسير في promenade des Anglais. شوفوا ال vue، شوفوا على البحر، كاستيل اسمه البحر هذا كان تفكر هاكا، وذيك ال sunset وهذه ال promenade اللي قلت لكم عليها. توا نحنا ان شاء الله نخلطوا، نحاول نطلع الفوق غادي، ان شاء الله نخلط قبل ما تغرب بالكدا الشمس، vue تكون ال vue احسن. حاسيلو ال promenade هذايا des Anglais تربط من مطار نيس حتى تكشي هوني، ظهر لي اكثر من 6 كيلومتر، تقعد هكا كلها ماشي. حاسيلو هما يتمشيو على البحر ويعملوا sport، vélo، يجريو، كل شيء. ممكن نحنا باش نطلعوا الفوق غادي والعباد سمعنا نزربوا شوية. هاك حتى زاد نيس ما تخيبش côté بذخ. فما حاجة هكا point commun بين نيس وبين موناكو، اللي هي فما برشا توانسة، اما في نيس اكثر برشا الحقيقة. يبانوا تحس في الشارع روحك في تونس، برشا يحكيوا بالتونسي، برشا برشا. اما في موناكو فما مش بالكثرة هذه. حاصير باش نطلعوا الدروج هذا الكل ومازال كيما وريتكم، juste ننزل بنخلطوا هكا شوية على ال sunset، هكا قاعدة تغرب. retard شوية، ما هذا غالب، جينا retard من موناكو. فما حاسيلو ال vue منا يبدو يطلوا من هوك قاعد فين قاعد نجري، تعبت وسعنا. ما فما منا الطلعة، طلع بلاصة من الخير. اقعدوا معايا. حاسيلو انا وصلنا توا، ça y est، تعبت، غزل العرق ونجري. هاي خليكم مع ال vue هذا. خدت retard الحقيقة، حاولت نجري، هيك قاعدة غربة ça y est الشمس وتطلع على المدينة الكل. هوكا دحدح هذاك اللي وريته لكم قبيلة وذيك الكل، هذه اللوطة وكل البحر، promenade des Anglais، ما شاء الله. هيا ذي الأجواء بدأت تظلم الدنيا شوية شوية، الجو يا أخي قاعد يطبل اللوطة، متركزش معاه. ça y est تو، ça y est وانا هبطنا، بديت تظلم الدنيا. بحق فيديو ذا كان كنت باش نعمل جيم، كنت ماشي عادي، اما قلت هيا بركة نعمل vlog هاكا بين موناكو ونيس، تعيشوا شوية معايا الأجواء. إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم، خاطر قاعد نهبط تظلم شوية الدنيا. إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم. بهذا اللي قلت لكم من قبيليك اللي نطلعوا الأخرى خير برشا، خاطر الأخرى الفوق أكثر هكا من غاديك، وهذه هوني نجي نعملو طلع ميسالش. هكا الأخرى vue خير أعلى سوزو ما باهي. ان شاء الله يكون حاسيلو الفيديو عجبكم، تنساش تشجيع فيديو ما كنتش باش نعملو، بعد هكا قررت في اخر لحظة قلت هيا برا نعمل فيديو بين موناكو ونيس. يعطيكم الصحة الناس الكل على تشجيعكم في فيديو تقدم، ونستنى منكم تشجيع في الفيديو هذا وفيديوهات جدد. ميرسي الناس الكل، ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، ان شاء الله استمتعتوا. ما تنسيوش كل j'aime وكل like وكل follow، وشجعوني ديما commentaire باهي، وانصحوني واعطيوني هكا des idées تحب و des vidéos نوليو نعملوهم ولا حاجة ولا افكار. وميرسي الناس الكل و bye bye.